بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد، نائب رئيس مجلس الوزراء، وزير الدفاع حفظه الله، أصحاب السمو، أصحاب الفضيلة والمعالي، الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم بالقلوب أهلا ونزلتم في الأذهان سهلا. سيدي وسيد الحزم والعزم، إن زيارتكم الميمونة لحائل والوقوف على مشاريعها وتلمس أحوال رعيتكم خير شاهد على نهجكم ونهج هذه الدولة المباركة. سيدي، نحن أبناؤكم نعاهدكم كما عهدتمونا على الولاء والسمع والطاعة، مقدمين الأرواح قبل الأجساد. عاش الوطن بإذن الله شامخا عزيزا تحت راية التوحيد وتحت ظل قيادتكم الحكيمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.